فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ يتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار يا سامع الدعاء السماء يا دائم البقاء يا واسع العطاء لذي الفاقة العديم لذي الفاقة العديم الله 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 سنتا ہے وہ دعا جس کا ہے سما لازم جسے بقا ہے صاحب عطا سن لے میری صدا مجھ سے